السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي بقيتو تنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير واحسن الاحوال. اهلا بصحاب الديكور والتاويل. اليوم تتشوفوا هذا البلاطو اللي ماشي البلاطو المعتاد اللي تنعرفو. درتو على هذه الطريقة وعلى هذا الشكل وجاب هذا الجمال وهذا الروعة وجا تحفة. وجا رخيص وما طاحش غالي. اذا يلا معايا الا بغيتو تعرفوا كيفاش صوبت هذا البلاطو يلا معايا ونشوفوا كيفاش صوبناه. غادي نحتاجو لهادو حامل المناديل، هادو ديال البلاستيك اللي تيتشراو رخاص عند صحاب الاواني، ما تعدوش فيهم 5 ديال الدراهم. هذه شبكه ديال سله ديال الفواكه حتى هي اللي تتقام رخيصه. انا اللي اختاريت هاد التحتاني ديال هاد الشبكه هو اللي بغيت نحتاج. اذا خديت هذاك مع هاد الستخاص اللي غادي نحتاج حتى هو باش غادي نصوبو هاد البلاطو. خديت ديك حامل المناديل بديت نقطع فيه، نقطع على هاد الطريقه لانه هو ديال البلاستيك. انا اللي غادي نحتاج هاد الشكي هذا ديالو ديال حامل المناديل هو اللي بغيت. غادي نقطعو على هاد الطريقه وعلى هاد الشكل، ناخد مع الوقت باش نقطعو. هو شوف الشكل ديالو زوين وانا عجبني وقلت هذا هو الطريقه اللي هذا هو اللي غادي نحتاج باش غادي نصوب به. اذا غادي نقطع، غادي نحتاج ل4 ديال القطع غادي نقطعهم. كملتهم بالتقطاع وصبغتهم بالذهبي وليت بدلت له اللون لان ديك الذهبي ديالو ما كانش عاجبني. درت له هاد الذهبي هذا. خديت مرايه اللي فيها 28 سنتيمتر على 28 سنتيمتر. غادي نبدا للسقف. غادي نلصق في ديك تحتاني ديال ديك الشبكه اللي غتكون القاعده هي اللي غادي نوقف عليها ديك المرايه اللي غادي يكون بلاطو. اذا غادي ندير لاكول وغادي نلصقو في الوسط. هاني لصقته مزيان كما تنقول لكم. لاكول يكون تكون جاريه وتكون تكون سخونه بزاف باش تقدروا تلصقوا بها مزيان. انا كاع تنستعملها مثلا. هنايا خديت ديك لاكول حتى هي اللي خديتها من عند اصحاب الخياطات تتباع عندهم رخيصه باش نتعاون بها لان جربتها وعجبتني وتتلصق مزيان حتى هي مع ديك لصاق ديال الشمع. اذا درتها باش نلصق بها. هنايا لاكول راكم عارفين بان لاكول خصها الوقت باش تلصق، لا ديال الشمع ولا الاخرى. وبالخصوص هذه الجديده هاد لاكول هذه اللي بحال لابوماد هذيك راه خصها وقت باش لان ديك الشيء خص يتعاون بهذيك ديال مسدس الشمع. لان عارفين بان مسدس الشمع تيكون اسرع باش من تيلصق اسرع من هذيك الكولا الاخرى. ومع ان هذيك الكولا حتى هي تتلصق مزيان.
لصقت الجانبين. دابا غادي نلصق الجانب الثالث، نلصق الثالث ومن بعد غادي نلصق الاخر هو الرابع. غنلصق 4 ديال الاطراف هما اللي درت. عندنا هانتوما تنلصق على هاد الطريقه. وهنا لصقت القطعه الاخيره وتنثبت مزيان بلاكول ديال الشمع، وتنثبت حتى من الداخل بديك لاكول الاخرى باش نتعاون بهم بزوج. ها هو الشكل ديالو نتنوريكم. هذيك مازال ما لصقتش لان خصها الوقت من بعد تينشف مزيان. اذا هذا هو الشكل كيجاو. درت 4 ديال القطع من هادوك لصقتهم على هاد الطريقه. قلت علاش لا، غادي يعطي عاوتاني واحد الشكل مخالف على الصواني وعلى لي بلاطو اللي تنعرفوا. هنايا من الفوق غادي نلصق الستخاس ما بيناتهم، ما بين ديك الملاقي. غادي نزوق بالستخاس من الفوق. لصقت الجانب الاول. دابا غادي نلصق هنايا القنات، هنايا الجانب القنصر الثاني، ومن بعد غادي نلصق جوج ديال هذا اللي غادي يبقاو، جوج ديال القنوته اللي غادي يبقاو غادي نلصقهم على هذه الطريقه. ونقطع ما تنوصلش لداخل، غير الجوانب اللي تنصوب بالستخاس وتندير هاد لاكول. ها هو الشكل ديال الستخاس اللي لصقت. اذا غادي نكمل الجانبين اللي بقاو. هنا يبقى هذا الجانب الاخر هو اللي غادي نلصق فيه هذا الستخاس باش غادي نكمل على هذه الطريقه. ولصقت غير بديك لاكول العاديه لانها حتى هي تتلصق مزيان. وهكا نكونوا كملنا هذا البلاطو. انتم شفتوا طاح رخيص وطاح وسهل في التصواب وما تياخذش بزاف ديال الوقت وجا راقي وعلى هذا الشكل والشكل جديد. قلت علاش لا. اذا هانتوما جا زوين.
جا روعة وحطيته على هاد الطريقة على هاد الشكل، وتنتمنى ان هاد الفيديو تنتم يعجبكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش انكم ديروا اللايكات، وبالنسبة للجداد ما يتردوش انهم يديروا الاشتراك. وتنقول لكم تبارك الله عليكم الغزالات، وخليتكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.